فرح. ايوه انا امها. ايه ازاي؟ امتى؟ معلش يا بنتي انا اصلي مش مجمعه. عيدي عليا تاني. مالك يا أمنة؟ بتتكلمي مع مين؟ أنت بتتكلمي مع فرح؟ مفيش يا أبو مفيش. مفيش؟ مفيش إزاي؟ أنا زي ما أكون كده سمعت كلمة فرح. يا بنتي إلهي يرضى عليكي، اجبري بخاطري وريحي قلبي. أنا مش حمل الألغاز دي. في خبر جديد عن فرح؟ سيبني في حالي يا أبو. إيه ده؟ واخدة السكينة دي ورايحة فين؟ العاري وعارة. لا انا مش هسيبك تمشي لما تفهميني الاول رايحه فين. خلاص يا بابا ما حدش يجي منه. انا بنتي ماتت. بنتي ماتت. امنه امنه يا بنت ما وراكيش سيره غير الموضوع ده. شش هتصحي الواد. مالك انت من حاجه زي دي؟ يعني ايه مالي؟ فرح من حقها تشوف امها. يا بنت انت مالك؟ انت مالك؟ خليكي في حالك. انتوا ايه قلوبكم بقت حجر كده ليه؟ اسمعي يا بنت، انت لو عايزه مليك عيش في البيت ده انسى موضوع فرح خالص وطلعي من نافوخك، فاهمه؟ هي دي عيشه اللي انا عايشاها؟ نقول تور تقول احلبوه. انت كل مره ترمي سمك وتسيبني كده. انت يا بنت مش كنت عايزه تطلقي؟ انا بحبك يا شحت ولسه باقيه عليك وحاسه بيك وخايفه ظني يكون صح. بلاش الشيطان اللي جواك يفرق بيننا. انت بنتي بتخلفطي تقولي ايه؟ بقول اللي جواك وخايف تقوله. انا ما بخافش من حاجه. وانا مش عايزاك تخاف من حاجه، انا عايزاك تخاف عليا وعلى ابنك. انا لغايه دلوقتي مش عارفه انت وسلطان بتشتغلوا في ايه يا بنت. انت وجبت الفلوس دي كلها منين؟ انت ما بتفهميش يا رايه. انت مال اهلك؟ خليكي في حالك. اقولها لك 100 مره خليكي في حالك. ما هو انت حالي. انا ماليش غيرك يا شحته. خلاص يبقى عيشي زي ما الناس عايشه، سامعه؟ انا عايزه اقول لك حاجه واحده بس. الدنيا اللي انت اخترتها انت ومولانا بتدي كتير قوي بس برضه بتاخد اكتر. خلي بالك يا شحته قبل ما ندفع تمن. احنا مش قده.